تكسر الجامه مالتنا بالطوبه مالتك، وهاي رابع جامه اشهدها من وراك انت. ولك شنو اهلك ما ينطوك تربيه؟ هدى هدى للطفل، خال عقلك وياك عندك ايش كبرك ما تستحي عاد عقلك وياه. وتيها مالتك غير انا ابوه. انت ابوه؟ اخي بدل ما تنطيه خبز لا تنطوه طوبة، كسر الجامه مال هول مالنا بالطوبه مالتك، ضميرك يقبل؟ وهسه صار يعني وش دعوه؟ طفل دا يلعب بالشارع وقعت الطوبه على جامتكم وانكسرت، شنو اللي صار؟ يعني عايف الدنيا كلها يوقف هنا ويقول على الشباك، يعني مسوي شباك مالنا، قول راح اتخبر يعني. ادري هسه انت محروق قلبك على الجامه وما محروق قلبك على الطوبه مالته هذا المسكين اللي انشقت من ورا جامتك. عيب عليك تشب. اسكت يا محمد. شكو بالله، شكو بالله، اسباب الخلاف ممكن اعرفها؟ رحم والديك، انت انسان يبين عندك ضمير. تفضل. هذا الطفل مسوي شباكنا جول، يقول ما يقول الا بشباكنا، كسر الجامه، ضميرك يقبل؟ يابا خليك انت اسمعني، سمعته هسه؟ اسمعني الي. نعم. طفل ده يلعب بالشارع، اي ضرب الطوبه وقعت على الجامه كسرت، انشقت الطوبه مالته، هسه ايش راح يلعب فهمني؟ اوف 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 اوف، عمي تريد الصدق؟ اي اوف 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 شنو؟ انا احكي صدق، شو عندي وياك ما اعرفك. احكي. انت غلطان. انا غلطان؟ اي انت غلطان. فوق ما انكسر الجامه مالته. انت غلطان. ليش؟ ذاك بيتنا شوفه. إيه؟ شباكين بيه. إيه؟ شباكين، واحد مخلين بيه بمرده والثاني خاف يجينا خطار نباوع من عنده. مخلي لك 20 شباك، هالترف شنو؟ ايش دعوه؟ متعافي عمي انت. اخي بيتي وانا حر بيه، اريد اسوي شباك للمجمده، انت يا مالتك. يا هو مالتي شنو؟ شو انت بكيفك تحكي؟ ها؟ شو كلمة الحق صارت تزعل؟ اطفال يردون يلعبون بالشارع، والله واحد جوا الطوبه، اي والله، ها واحد يريد يلعب مصياده، مخلي لك 20 شباك شنو؟ عمي حسوا بالعالم، يقول يلا تهدى تهدى ترى الدنيا فوت موت. اخي روح منا، روحوا منا عمي، كل شيء ما اريد منكم، عمي روح، انطوه تربيه، انطوه تربيه. عمي امشي العوض على الله، يلا. لا لا لا، اذا تحكي صدق كذب، اذا انت تقبل انا ما اقبل، اخذ فلوس الطوبه تعويض على الاقل. عمي انا راح اتخبل، راح اتخبل، صاير بالدنيا، شلون اللي صار بينا؟ انا هسه ما خايف، ما خايف هسه، بس خايف بالمستقبل ايش راح يصير بينا؟ على هالاخلاق هذه، شنو 20 شباك؟ عمي تهدوا وقول يلا، قول يلا، اخذ فلوس طوبة، اخذ تعويض، لا تتنازل عن حقك. انا متنازل، ترى ياخذ عليك. متنازل ما يخالف، يلا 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 باباتي، يلا حبيبي يلا. انا اريد اقول ما يستحون الناس، ما تستحي. شو اسوي له؟ ما تقول شو اسوي له؟ يلا حبيبي انا اشتريك طوبة. كسروا شباكنا بالطوبه وانا الغلطان؟ يابا طوبة اذا احكي.